السلام عليكم ورحمة الله. الحلقة بتاعت النهاردة بتكلمنا عن الإصلاح بين المتخاصمين. الله يقول في القرآن: لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. يعني إيه لا خير في كثير من نجواهم؟ يعني كلامكم مع بعض الكتير ده ما فيهوش خير إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح. يا ترى كام واحد مخاصم زوجته؟ يا ترى كام أب مخاصم أولاده؟ يا ترى كام جار مخاصم جاره؟ يا ترى كام صديق مخاصم صديقه؟ دورنا إن إحنا نكون حمامة سلام، نصالح بينهم، نشيل كلام طيب ننقله، نقرب وجهات النظر. علشان كده سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم قال لنا إنه لك بكل كلمة في إصلاح بين متخاصمين، كل كلمة ثواب عتق رقبة، كأنك اعتقت رقبة، كأنك بالعربي كده كأنك جبت 100 جمل واشتريتهم وأنفقتهم في سبيل الله من فلوسك بالإصلاح. علشان كده ربنا يصلح حالكم. كل واحد بيسمعني النهاردة في التذكرة بتاعت النهاردة يصلح بين 2 متخاصمين، ربنا يصلح ما أفسده الشيطان فيما بيننا.